السلام عليكم. वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ثم وضعونني في صندوق إحدى السيارات مع 4 أشخاص آخرين كانوا موجودين بها. ثم وضعونني في صندوق إحدى السيارات مع 4 أشخاص آخرين كانوا موجودين بها. وضعوا उन्होंने रखा, उन्होंने डाला, وضعوني उन्होंने मुझे रखा, उन्होंने मुझे डाला। صندوق السيارة गाड़ी का पिछला हिस्सा जिसमें सामान रखा जाता है। في صندوق إحدى السيارات. في صندوق إحدى السيارات. एक गाड़ी के पिछले हिस्से में। ثم وضعونني في صندوق إحدى السيارات. ثم وضعونني في صندوق إحدى السيارات. फिर उन्होंने मुझे एक गाड़ी के पिछले हिस्से में डाला। 4 चार 4 أشخاص 4 أشخاص चार अफराद, चार लोग। آخرين दूसरे مع 4 أشخاص آخرين. مع 4 أشخاص آخرين. दूसरे चार लोगों के साथ। كانوا موجودين بها. उसमें मौजूद थे। उसके बाद एक गाड़ी के पिछले हिस्से में मौजूद दूसरे चार अफराद के साथ उन्होंने मुझे डाल दिया। ثم وضعوني في صندوق إحدى السيارات مع 4 أشخاص آخرين كانوا موجودين بها. ثم وضعوني في صندوق إحدى السيارات مع 4 أشخاص آخرين كانوا موجودين بها. ثم أخذونا إلى مبنى المخابرات الجوية. ثم أخذونا إلى مبنى المخابرات الجوية. أخذوا वह ले गए, उन्होंने लिया। أخذونا वह हमें ले गए। مبنى इमारत, building. المخابرات. इंटेलिजेंस, the intelligence service। الجوية फजाई, हवाई। المخابرات الجوية फजाई इंटेलिजेंस। फिर वो हमें फजाई इंटेलिजेंस की बिल्डिंग की जानिब ले गए। ثم أخذونا إلى مبنى المخابرات الجوية. ثم أخذونا إلى مبنى المخابرات الجوية. ويتابع علي: وبعد 3 أيام دون طعام أو شراب وفي وقت متأخر من الليل حضر المسلحون وأخبرونا أنهم سينقلوننا إلى محطة أخرى. ويتابع علي: وبعد 3 أيام دون طعام أو شراب وفي وقت متأخر من الليل حضر المسلحون وأخبرونا أنهم سينقلوننا إلى محطة أخرى. يتابع सिलसिला कलाम जारी रखते हुए
ثلاثة ثلاثة तीन وبعد 3 أيام وبعد 3 أيام और 3 दिन के बाद دون دون बगैर طعام طعام खाना شراب شراب पीने की चीज शरबत دون طعام أو شراب دون طعام أو شراب बगैर खाने या पीने के متأخر متأخر late, الليل الليل रात وفي وقت متأخر من الليل وفي وقت متأخر من الليل और रात के वक्त देर से حضر المسلحون حضر المسلحون मुसल्लह लोग आए أخبروا أخبروا उन्होंने बताया उन्होंने खबर दी أخبرونا أخبرونا उन्होंने हमें बताया أنهم कि वो लोग محطة स्टेशन अली सिलसिलाए कलाम जारी रखते हुए कहता है, बगैर खाने या पीने के 3 दिन बाद रात को देर से मुसल्लह लोग आए और बताया कि वो हमें दूसरे स्टेशन मुंतकिल करेंगे। ويتابع علي وبعد 3 أيام دون الطعام أو شراب وفي وقت متأخر من الليل حضر المسلحون وأخبرونا أنهم سينقلوننا إلى محطة أخرى. ويتابع علي وبعد 3 أيام دون الطعام أو شراب وفي وقت متأخر من الليل حضر المسلحون وأخبرونا أنهم سينقلوننا إلى محطة أخرى. ثم وضعونا في سيارة كانت تضم 21 شخصا وتحركوا بنا إلى منطقة قاحلة. ثم وضعونا في سيارة كانت تضم 21 شخصا وتحركوا بنا إلى منطقة قاحلة. 21 21 21 تحركوا بنا उन्होंने हमें मुंतकिल किया منطقة इलाका قاحلة खुश्क बंजर منطقة قاحلة बंजर इलाका। फिर उन्होंने हमें 21 लोगों के साथ एक गाड़ी में डाल दिया और हमें एक बंजर इलाके की जानिब ले चले। ثم وضعونا في سيارة كانت تضم 21 شخصا وتحركوا بنا إلى منطقة قاحلة. ثم وضعونا في سيارة كانت تضم 21 شخصا وتحركوا بنا إلى منطقة قاحلة.